ها انتم شوفوا تبارك الله ما شاء الله. المهم هادو راه خواو، حنا كنعمرو فيهم دابا. شوفوا تبارك الله ما شاء الله. هانتوما زيت بلديه حره 100%. كيف ديما كنقول لكم نتوما، قولوا الله اعلم، ما عالمينش عليه، ولكن حنا اللي عالمين عليه. التقليد نهزوه حنا على كتافنا، راه الزيت كناكلو منه وكنوكلو منه وليداتنا، يعني اللي غدرنا راه لا ضرتنا شي حاجة حنا الاولين. اللهم لك الحمد. هذا راه عمرناه نتوما كيف ما كتشوفوا، اللي كنعمر راه كنسد كيف قلت لكم باش هادو كيجيونا ساهلين في التعمار. هادو كيحافظوا حتى على الزيت. المهم هذا راه عمرناه صافي، سديتو. نعمرو هذا وندوزو نعمرو الاخر ان شاء الله، باش تعرفوا الزويته راه غادا تبارك الله ما شاء الله. اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا في الخاص، مرحبا بكم. وبالنسبة للثمن كيف قلت لكم 80 درهم الليطرو. شوفوا حنا ما بغيناش نجيبوا شي زيت، نشريو شي زيتون اللي هو عيان ولا شي حاجة ونجيو نبيعوا لكم ب 60 درهم، 65 70 درهم ولا 75. حنا ما بغيناش، حنا ماشي مشكل زايدين شوية من جيوبنا، ولكن كنجيبوا لكم الجودة، كنجيبوا لكم الجودة باش تاكلوا زيت زيتون بلديه حره. هذه راه بحال الدواء. شوف شوف تبارك الله، اللهم بارك، قولوا ما شاء الله. dédicace نصيبه، ها انت اختي نصيبه، اللهم بارك ما شاء الله. زيت بلدي، الزيتون بلدي ونقى. شوفوا هانتوما راه نقى وكنغسل. ودابا هاد البرامل اللي كيخواو هاد البيضين راه كنشدهم ونغسلهم ونشمشهم وكنسدهم حتى الموسم المقبل، حيت عارفين انا الزيت ما كنحاول من زعما ما نخليش على طول العام، كنديرو غير موسمي. راكم عارفين الزيت اصلا موسمي، ما كيكونش كل يعني كل كاع الاشهر، عارفين الفترة ديالو هي شهر 11. وكنحاول هاد العام طحنت بالزايد على ود الطلب كاين كثير، اللهم لك الحمد. حيت دابا كياخذوا واحد كيجي يذوقوا واحد عنده كيقول لي تبارك الله حتى انا بغيت، فهمتي، واحد كيجيب واحد. وحنا في هاد ال domaine راه ماشي عام ولا عامين، حنا تبارك الله راه مده 10 سنين دابا يعني، وعندنا des clients تبارك الله ماشي تقريبا 100% كلهم باقين معنا، اللهم لك الحمد. يعني كل ما كان الزيت مزيان راه غيشريو من عندنا غير مرة ولا جوج وغيمشيو بحالاتهم، ولكن رغم ذلك عارفين الجودة وكيتسناونا تبارك الله حتى كنطحنوا كياخذوا من عندنا حنا. ها نتوما شوفوا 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 تبارك الله ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك يا رب، امين. الزيت البلدي ديال القلعة، هادو ديال قلعه السراغنه. وكيف قلت لكم الزيتون راه كناخذوه من الغابة. ها نتوما حنا كنضربوه معكم تماره باش نوصلوا لكم منتوج زوين اصيل حر. شوف تبارك الله، شوف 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 عسيله، هذا راه عسيله بلديه خاتر ما شاء الله، اللهم بارك. شوفوا تبارك الله، دابا عمرنا كيف قلت لكم الاول، هاد الثاني دابا غندوزو للثالث ان شاء الله. المهم واللي بغى شي حاجة يتواصل معنا. الطحنه الاولى، العصره الاولى، هذه الطحنه الاولى قبل النفاذ. لقد اعذر من انذر. المهم انا كنعلمكم، اللي بغى شي حاجة مرحبا، باش مني يسالي، باش ماشي مني يسالي تجيو عندي تقولي ما علمتيناش شي حاجة. انا المهم اي حاجة كنلونسيها لكم. وبالنسبة للتعمار البيع وداكشي راه ما كنصورش كلشي، كنصور parfois ملي كيكون عالمني ال client déjà بنهار ولا يومين قبل، كنكون موجده la commande وحاطاها في الدار، داكشي علاش كنصورها. هانتوما شوفوا تبارك الله ما شاء الله. سمعتوني؟ والله الا نسيت اش كنت كنقول لكم. كيف قلت لكم باش ماشي من يسالي الزيت تقولوا لي ما علمتيناش. المهم انا كنلوح des vidéos كنقول لكم اللي بغى شي commande يسارع عليها يطلبها، حيت هذه العصره الاولى كتكون جيدة، qualité top 100%، حره 100%. زايدة شوية ولكن كدير. هي زايدة شوية الثمن 80 درهم، بغيناش نبيعوها ب 75. واش تبغيو لي انا نضيع؟ واش نجيب لكم الجودة و qualité ونضربوا عليها تماره ونبيع لكم براس مالها ولا بالخساره؟ غيقولوا لي واش تبغيو اختكم اسماء تضيع؟ ما يمكنش. تبارك الله الزيت كيبان قرب قرب. تبارك الله كيف قلت لكم الله يفكرنا في الشهادة. وبالنسبة les commandes كنقول لكم ما كنصورش كلشي، ملي كيكون عندي ال client كنلقى الفرصة فين كنصور، ولكن parfois كيجينا التليفون خاصك ديك الساعة sur place كيجي ياخذ ال commande ديالو، يعني كنعمروها كنعطيوها ليه. الله ينفعهم والله ينفعنا حتى حنا. تبارك الله قرب الزيت. داكشي علاش ما كنصورش كلشي. شوف الزيت تبارك الله. اللهم بارك ما شاء الله. الكرام ديال الغش ما كاينش. راه الناس déjà عارفين حنا هاد الهضرة كنقولوها غير بالنسبة للناس اللي جداد اللي باغي اول مرة يتقدم من عندنا، اما les clients القدام راه عارفيننا. في الزنقة يعني 70 درهم صافي، فهمتي؟ في الزنقة وعند العطاره 70 75، يعني غا في الزنقة، يعني كتكونش الجودة هي هذيك. الله اعلم، انا دائما كنقول الله اعلم. حنا راه بيدين هذاك الزيتون واقفين عليه وحارسين، وراك عارفين كيكون الغش ما كنفنفوش عليه، يعني ما كنتحركوا لا حتى كنجيبوه عندنا وكنوصلوه ليكم. حنا حريفيه ديال هادشي ماشي. الله ينفعنا ونفعكم، نفعوا بعضياتنا. رانا نسد هذا وصافي، سد هذا. الزيت راه باين تبارك الله تبارك الله. ها الزيت تبارك الله، ها الزيت تبارك الله. شو تبارك الله، راه زيتون بلدي، راه غرام ديال الغش ما فيش، راه ما فيش زيتون ديال الرومي ولا داكشي، راه مشري من ferme بلديه، البلدي من القلعة، من لونانسه. اللي كيعرف لونانسه يسول عليها، يسول على الزيتون ديالها. احسن زيتون كيكون ديال الغابة. ها الزويده كي دايرة، تبارك الله تبارك الله تبارك الله. كنعطيو الناس الصفا، ولا عطا شي حاجة مغشوشه يوقع عليه التقليد يوقع عليه. داكشي اللي كنقول لهم حتى انا، نقولوا الله اعلم والتقليد علينا. كان شي حاجة مغشوشه هنا ولا ما كان الزيتون البلدي يوقع عليا التقليد. هذا راه كناكل منه كيف قلت لكم وليداتنا. حنا انا حريفي ديال الزيتون، ماشي انا جايب الزيتون نبيعو الزيتون نقول لك ها. وراك عارفين الدراري الصغار كيكونوا حساسين، اي حاجة كدارهم هما الاولين. انا ولدي راه عنده 3 سنين تبارك الله كياكل لي الزيت. عزيز عليه والله الا كياكل فيه هذا الزيتون خاطر، الزيت خاطر بحال العسل. الصباح راه يفيق اش بغيتي كيقول لك بغيتي الخبز والزيت، عطوني الزيت. بحال البرام. لا تي الاخر تبارك الله. هادشي اللي تسالونا هو اللي تسالنا هو المعقول. واللي بغى شي حاجة مرحبا يتواصل معنا في الخاص، ولا يصيفط ليا message في تيك توك. عندنا تيك توك، انستغرام، فيسبوك، زيت زيتون اسماء الصفدي، تيك توك اسماء الصفدي، والنمره 066 03 13 92. اللي بغى يتواصل معايا في الواتساب مرحبا، وعلى الراس والعين ومرحبا بكم. راه داكشي بحال كيف قلت لكم، راه بحالي بحالكم، داكشي اللي كناكلو كنعطيه لكم حتى نتوما تاكلوه. النقا داكشي نقي، برامه نقي، كلشي نقي، خلي من داك مرمدو. المهم هادشي راه كنساليو منو كيف قلت لكم، كنغسلو كنشمشو حتى الموسم المقبل ان شاء الله. يلا بسلام عليكم.